بغيت ندير واحد réaction concernant هذوك les déclarations اللي دارهم وزير الداخلية الجزائري في البرلمان، في مجلس الامة الجزائري. سولوه على الطوابير، شنو هو الاسباب ديال الطوابير، عوض انه يشوف حلول داخليه، المضاربة الى اخره، الانتاج. دائما المغرب الشماعه التي يعلق فيها المشاكل او كل المشاكل الداخلية بالجزائر. الجواب ديالو كان من اختصاص، الجواب ديالو كان كالتالي: جار السوء جار الغرب. دائما هاد la version مشروخه، ولكن اللي ثار الانتباه هو ان هذاك الجواب الاصل كان خاصو يجاوبو باش مشاكل داخلية وتسببهم في مشاكل خارجيه. هذاك الرد ديال وزارة الخارجيه، انت كوزير داخلية كتشوف الجوانب من الداخل ماشي من هذاك اختصاص ديال وزارة الخارجيه، هي اللي كتشوف التهديدات او الاخطار اللي جاية من الخارج. وشكرا. المرجو تشجيع القناة، ديروا الدعم والاشتراك للاستمرار، وشكرا.